بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أريد أن أحيي الإخوة في منظمة جديد الطلاب على هذا العرس الكبير وهذه السنة الحميدة كل سنة، والتي اخترتم لها وتختارون دائما قضية ما في كل سنة من القضايا الكبرى لأمتنا. فأولا نهنئهم بهذا النشاط الكبير، وأيضا نشكرهم على هذه الدعوة الكريمة للتواصل مع شريحة مهمة في المجتمع، شريحة الطلبة، وهي مشروع المثقفين في المستقبل ومشروع القيادات للمجتمع والدولة معا. ومن هنا تأتي أهمية هذه الفئة والحوار معها في نفس الوقت. فإذا موضوع الحديث إن شاء الله سيكون مع فئة هي الأساس في المستقبل. فكما أقول باستمرار بأن الله عز وجل قد أودع في حركة التاريخ سنن، وتلك السنن فإذا الحديث كما قلت بأن كما أكرر لا نهضة شاملة بدون صفوة عالمة وشبيبة عاملة. فهذه سنة من سنن حركة التاريخ البشري. فمن أدوات الإنتاج الحضاري 5: الدولة والأمة والوطن واللسان والرسالة. وأقصد بالرسالة المشروع الثقافي للنهضة. والرسالة صناعة دقيقة جدا، بل هي أعقد صناعة، فهي أعقد من صناعة الانفورماتيك أو الإلكترونيك أو الهندسة الذرية. فصناعة الأفكار أعقد بكثير من كل الصناعات. ولهذا من هنا تأتي أهمية الصفوة المثقفة أو النخبة المثقفة في صناعة الأفكار وصياغة الرسالة. فسيحوا في تاريخ الأمم لن تجدوا نهضة لأمة ما بدون صفوة راشدة. ما كان للإسلام أن ينتشر ويقود الحضارة 8 قرون من الزمان لولا تشكل الصفوة المثقفة في عصر الرسول صلى الله عليه وسلم. فأبو بكر وعمر وعلي وغيرهم وابن العباس كلهم في تقديري من كبار المثقفين الاستراتيجيين للأمة في العصر. تشكلت الصفوة ثم بعد ذلك بدأت النهضة. واليوم نحن أمام حدث كبير ألا وهو الربيع الديمقراطي، وهذا منعرج في تاريخ الأمة بكل ما في الكلمة من معنى الانعراج التاريخي الكبير. فالحدث يقع في قلب العالم الإسلامي، في الوطن العربي. تعرفون بأن الوطن العربي هو قلب الأمة والدائرة الأولى في العالم الإسلامي. وما يجري ثورة بكل ما في الكلمة من معنى أيضا. ولا بد أن ندرك ما هي مقاصد هذا الربيع، لأن إدراك مقاصد الربيع وفهمها يلزمنا في النهاية تخطيط وضع استراتيجية التنزيل لهذا الربيع المبارك. لن أدخل في السنن التاريخية والاجتماعية للربيع الديمقراطي. فالربيع الديمقراطي ليس صدفة، بل هو سنة تاريخية وسنة اجتماعية وسنة نفسية تراكبت في زمن محدد فأعطت ما نسميه بالربيع الديمقراطي. لكن لن ندخل في هذه التفاصيل لضيق الوقت، وأطرح السؤال: ما هي مقاصد الربيع الديمقراطي؟ وبعبارة أخرى، ما هي الثورات المطلوب إنجازها في الربيع الديمقراطي اليوم؟ في تقديري بأن مقاصد الربيع الديمقراطي 4 كبرى: إنتاج السلطة وإعادة توزيعها، إنتاج الثروة وإعادة توزيعها،
إنتاج القيم القائدة وإعادة توزيعها، وإنتاج المفاهيم الفكرية الموجهة وإعادة توزيعها. بعبارة أخرى، نحن أمام 4 ثورات متراكبة ومتزامنة: ثورة سياسية، وثورة اقتصادية اجتماعية، وثورة أخلاقية قيمية، وثورة فكرية ثقافية. هذه هي الثورات الكبرى للربيع الديمقراطي. ومن هنا أول الوعي، وهو أن إنجاز هذه السيرورة من الثورات يتطلب ليس سنة أو سنتين أو بضع سنوات، بل يتطلب منا عقد أو عقدين أو عقود. وهذا أول الوعي في إمكانية أننا نسخر الربيع الديمقراطي في اتجاه نهضة الأمة من جديد. إذن فنحن ملزمون اليوم بإنجاز 4 ثورات: سلطة سياسية جوهرها إعادة السلطة للأمة، وثورة اقتصادية اجتماعية عنوانها وقف هدر الثروة وإنتاج الثروة وتوزيعها بشكل عادل، وأيضا أمام ثورة أخلاقية قيمية عنوانها وضع خريطة للقيم القائدة للربيع الديمقراطي مستمدة من ديننا وعقيدتنا ومنفتحة على قيم الغرب الإنساني، وثورة فكرية ثقافية، يعني خريطة من المفاهيم الفكرية الموجهة للتفكير والتدبر والتفكر والإنتاج وتوزيع الإنتاج الفكري على المجتمع. فهذه ثورات، ومن هنا مسؤولية التاريخية الكبرى للصفوة المثقفة اليوم، لأن فهم المقاصد والثورات 4 الكبرى المتراكبة يتطلب صياغة نظريات متعددة من أجل التنزيل الراشد والسديد للربيع الديمقراطي في وطننا العربي. لا بد من نظرية في الفكر السياسي تقطع مع الفكر السياسي أو الفقه الاقتصادي القديم، وفي تقديري بأن الفقه السياسي القديم أصبح معيق للنهضة اليوم، فلا بد من نقده بالدال، وفي أحيان كثيرة نقده بالضاد. لماذا؟ لأنه لم يعد فقها صالحا للانتقال من عصر الصحوة إلى عصر النهضة. فلو ظلت مفاهيم الطاعة والخنوع وعدم الخروج لما حدث الربيع. إذن فنحن في حاجة إلى تجديد الفقه السياسي عندنا، بل أقول إنتاج فقه جديد، وهذا من معالم الثورة الثقافية الجديدة. ولا بد أيضا من ثورة اقتصادية واجتماعية. فالربيع الديمقراطي انتصار للعزة، ولكن العزة تتطلب الكرامة والعيش الكريم، يعني تتطلب ثروة والعدل في توزيع الثروة، وهذا يتطلب ثورة علمية تكنولوجية، وهي من جوهر الثورة الثقافية اليوم. فمن معالم الثورة الثقافية الدخول في عصر الثورة العلمية التكنولوجية المستمرة أو المستدامة في كل المجالات. في العلم، وحينما أقول العلم أقصد العلم الإسلامي بأبوابه 3: العلم الشرعي والعلم الإنساني والعلم المادي. هذه أبواب العلم الإسلامي. مع الأسف نحن اختزلنا العلم والعالم في من يفقه الشرع، ولكنه إن لا ننتبه هل هو مدرك للعلم الإنساني من علوم سياسية واقتصادية وقانونية وإدارية واجتماعية وعلم اجتماع وعلم نفس، على الأقل مدرك بالقواعد الكبرى للعلم الإنساني. فهذا خطأ وخلل في تقدير إبستيمولوجي، هو أيضا يتطلب إصلاح، وهو من جوهر الثورة الثقافية. فالإصلاح أو التصالح ما بين أبواب العلم الإسلامي 3: العلم الشرعي بكل علومه، وطبعا نقصد بالعلم الشرعي كل العلوم التي تساعدنا على فقه النص
والعلم الإنساني كل العلوم التي تساعدنا على فقه الواقع، والعلم المادي أقصد به كل العلوم التي تساعدنا على فقه المادة من فيزياء وكيمياء وفلك ورياضيات وغيرها من علوم المادة. وهذه كلها الآن مطروحة على جدول أعمال الصفوة المثقفة في الوطن العربي أولا، لأن الربيع يجري فيه، وفي الوطن الإسلامي بشكل عام. إذن فنحن أمام ثورة ثقافية ممتدة في الثورات الأربع، فنحن في حاجة إلى ثورة ثقافية سياسية، وثورة ثقافية في الاقتصاد والاجتماع، وثورة ثقافية في القيم، وثورة ثقافية في الفكر. ولهذا فالثورة الثقافية هي شاملة، فهي تخترق الثورات الأربع بأكملها عموديا وأفقيا. ومن هنا أهمية ميلاد نخبة مثقفة قادرة على إنتاج نظريات في علم السياسة، نظريات في علم الاقتصاد، نظريات في علم الاجتماع، نظريات في الأخلاق، نظريات في الفكر وغيرها، في الفلسفة، في كل العلوم. إذن فالأمر ليس بسيطا، فنحن في الواقع يجب أن نعي أننا أمام مسؤولية تاريخية حجمها حجم الجبال، وليس حجم بعض حبات الرمال، لا، حجم الجبال عفوا. وهذا من مهامكم أنتم. فأقول بأن الربيع هذا لن ينجز. فالثورة الفرنسية بدأت في سنة 1789 ولم تنجز الموجة الأولى من الربيع الديمقراطي الغربي إلا بعد منتصف القرن التاسع عشر. وإحنا أيضا سيتطلب منا أيضا الربيع الديمقراطي مزيدا من السنوات، وهذه ستكون إحدى مهامكم لي بالفعل تنزيل هذا التفجر وتفجر العزة في الوطن العربي اليوم. إذن فنحن أمام ثورة سياسية. إذن هكذا ترون بأننا أمام مهمة كبرى. ثورة ثقافية تخترق إنتاج السلطة وإعادة توزيعها، إنتاج الثروة وإعادة توزيعها، إنتاج القيم وإعادة توزيعها، إنتاج المفاهيم الفكرية وإعادة توزيعها. وبالتالي فهي ليست أمرا هينا، ولا يمكن إنجازها في بضع سنوات، بل أقول بضعة عقود. ولكن من الآن أن نتحمل فيها المسؤولية، وأنتم كشباب، كمشاريع مثقفين، كمشاريع مفكرين، منتجين للفكر، قائدين في الدولة، قائدين في المجتمع، قائدين لمؤسسات المجتمع المدني، فلا بد أن تعوا بأنها من مسؤوليتكم، طبعا إلى جانب أنها مسؤوليتنا نحن أيضا هذه العملية أو هذه الثورة الثقافية. ولكن أريد أن أركز على بعدين في المقاصد. لن أتكلم عن المقصد الأول في الربيع الديمقراطي اللي هو إنتاج السلطة وإعادة توزيعها، ولن أتكلم عن المقصد الثاني وهو إنتاج الثروة وإعادة توزيعها، ولكن سأركز في هذه الثورة الثقافية على الثورتين الأساسيتين: الثورة القيمية الأخلاقية والثورة الفكرية الثقافية للربيع الديمقراطي. ثوارنا في سوريا وليبيا واليمن قبلها استشهدوا من أجل منتج غربي ألا وهو الديمقراطية، لأنه الآلية لتفجير الحرية والعزة فينا. ولكن هذه الديمقراطية لكي تكون ذات صبغة بيئية أي ذات صبغة إسلامية في مجتمع إسلامي، فلا بد أن نحدد لها مظلة القيم التي ستقودها.
وهذا الذي سوف يميز عن الديمقراطية بمضمونها الغربي الشامل. فلكي تكون ديمقراطيتنا إسلامية وعربية وإفريقية في المستقبل أو أسيوية إسلامية في المستقبل، لا بد أن نحدد خريطة القيم القائدة للثورة الديمقراطية اليوم حتى تختلف نوعيا عن الديمقراطية في الغرب. ومن هنا ضرورة تحديد خريطة حزمة القيم القائدة للربيع الديمقراطي، وهذا بعد أساسي في الثورة الشاملة، لأن القيم بعد أساسي في الثورة الأخلاقية، الثورة الثقافية. وفي تقديري بأن هذه الحزم على الأقل 5 حزم كبرى يجب أن تقود الربيع في كل مجالاته، في ثورته السياسية، في ثورته الاقتصادية والاجتماعية، في ثورته الأخلاقية، في ثورته الفكرية الثقافية. حزم مستمدة من ديننا ومنفتحة على القيم الإنسانية الغربية أو غير الغربية أو الشرقية. الحزمة الأولى أسميها حزمة قيم الإيمان، والحزمة الثانية أسميها حزمة قيم الأخوة، والحزمة الثالثة أسميها حزمة قيم الآدمية، والحزمة الرابعة أسميها حزمة قيم العمران، والحزمة الخامسة أسميها بحزمة قيم الضمير. هذه الحزم لا بد أن تتسلم القيادة للربيع الديمقراطي حتى نعطيه طبيعته الإسلامية. حزمة قيم الإيمان هي مجموعة من القيم تمثل حزمة واحدة، وهي قيمة الألوهية، قيمة الربوبية، قيمة العبودية، قيمة الحاكمية، قيمة التوحيد. والقيمة المركزية لهذه الدائرة هي التوحيد، فكل القيم تتحلق حول قيمة التوحيد. فهذه الحزمة لا بد أن تكون حاضرة في الإنتاج، أو على الأقل في مرحلة بداية الانتقال. نقول بأننا قد بدأنا ننتقل من عصر الصحوة إلى عصر النهضة. الآن جاء عصر النهضة، من عصر بناء الإيمان إلى بناء السلطان وبناء العمران بدأ، وهذا يتطلب نظريات ثورة ثقافية في كل المجالات، أي نظريات راشدة للقيادة، ومنها نظرية القيم. ولهذا أول بعد في هذا، وهي تدخل في الثورة القيمية، أن تتسلم هذه الحزم الخمسة القيادة. الحزمة الثانية حزمة قيم الأخوة، وهي أيضا مجموعة من القيم تمثل حزمة واحدة، أهمها قيمة الانتماء، أي أن نشعر نحن بأننا ننتمي إلى هذا الدين العظيم، وننتمي إلى هذه الأمة العظيمة، وننتمي إلى هذا الوطن الإسلامي والعربي والمغربي العظيم. الشعور بالانتماء القوي والاعتزاز بهذا الانتماء. نحن في الواقع نمتلك ما أسميه بالمواد النادرة الغير الموجودة في حضارة أخرى. نحن نمتلك العقيدة النادرة والأمة النادرة والجغرافية النادرة والمادة الاقتصادية النادرة. حتى المحركة للاقتصاد العالمي المادة النادرة فيه هي الطاقة الشمسية والطاقة الأحفورية، موجودة 80% في أمة الوسط جغرافيا اللي هي أمة الإسلام. فإذا لابد أن نشعر بأننا ننتمي. فقيمة الانتماء والوعي بها والاعتزاز بها يعطي قوة هائلة ويفجر فينا طاقات هائلة. وهذه القيمة الأولى التي بدلا من أن أكون مسلوبا مغتربا في قيم الغرب أو في الولاء للغرب أو لهوية الغرب، لا، يجب أن أكون معتزا بأنني أنتمي إلى أخوة نادرة فيها دين نادر هو الإسلام، وفيها جغرافيا نادرة، فنحن نستوطن حتى الوسط جغرافيا، نحن أمة الوسط جغرافيا، فنحن نستوطن عقدة القارات القديمة في إفريقيا وآسيا وأوروبا، وكل الممرات الدولية
والبحرية والجوية والبرية تمر من جغرافية الوسط هذه، فنحن نمتلك الجغرافية النادرة، وعلينا الشعور بالانتماء لهذه الجغرافية بقوة، وننتمي لهذه الأمة العابرة للأقوام التي الانتماء فيها ليس للأقوام بل للدين أولا، فهو أعلى جنسية. لم يلغي ديننا الانتماء للعرق أو الانتماء للإقليم الوطن، ولكن جاء بجنسية أعلى وهي الانتماء للدين. فلا فرق بين عربي ومازيغي إلا بالتقوى، ولا فرق بين عربي وفارسي إلا بالتقوى، ودي جنسية أخرى نادرة غير موجودة في الانتماء. قيمة الانتماء مهمة جدا، وقيمة الولاء وهي القيمة الثانية في حزمة الأخوة لا بد أن تكون أيضا في ولاء لهذا الدين، وفي ولاء لهذه الأمة، وفي ولاء لهذا الجغرافيا وهذا الإقليم. والوفاء وهو القيمة الثالثة. وتعرفون بأن دائما الأمم تهزم بما يسمى بالطابور الخامس، أي بتيار الخيانة. ما معنى الخيانة؟ وهو ضعف الولاء أو العداء للانتماء والولاء وعدم الوفاء. متى ننهزم؟ حينما يكون من داخلنا من يضرب الانتماء ويضرب الولاء للأمة وللوطن وللدين. في تلك اللحظات تحدث الهزائم الكبرى للأمم. ولهذا لا بد أن تكون حزمة قيم الأخوة حاضرة بقوة في قيادة الربيع الديمقراطي اليوم، وهي التي ستعطينا الهوية القوية الصلبة. وبالانتماء سوف نصون كل ما عندنا، فلا نهدر أموالا ولا نبدر ثروات. لماذا؟ لأننا نشعر بأننا ننتمي إلى شيء نادر وعميق، ألا وهو الدين والإقليم والأمة. والحزمة الثالثة في القيم القائدة للربيع الديمقراطي هي حزمة ما أسميه بحزمة قيم الآدمية، وهي حوالي 6 حزم. أنا طبعا ألخص القيم المركزية، قد نضيف بضع قيم وقد نقلص تلك القيم. قيم الآدمية وحزمة قيم الآدمية: أولها قيمة الحرية، وقيمة العزة، وقيمة الكرامة، وقيمة العدل، وقيمة الرحمة. هذه كلها قيم غاية إقامة الآدمية فينا. فنحن مخلوق مفضل على كثير من الخلق عند الله عز وجل، فنحن مخلوق نوعي، وديننا أعطى قيمة خاصة لهذا الآدمي أو للآدمية. حتى أنني كنت في فرنسا في محاضرة حول الآدمية، وجدوا صعوبة في ترجمتها بالليمانيتي، ولكن جزا الله خير مترجمة سورية بارعة قالت لي هذه نحت جديد وهو لاداميتي. لاداميتي في الآدمية ليست الإنسانية، فهي أعمق بكثير. ولهذا تجدون بأن فلسفة الإغريق القديمة وفي الفلسفة الغرب الحديثة يعرفون الإنسان بماذا؟ دائما حيوان زائد، حيوان ذكي، حيوان ناطق، حيوان تاريخي، حيوان اجتماعي، عاقل. فكلمة حيوان جذرية في الفلسفة الغربية في تعريف الإنسان، ولهذا لا بد أن تعطي إلا قيما وحضارة تمجد الحيوان أولا، أي الغرائز. هل وجدتم عندنا في ديننا تعريف الإنسان على أنه حيوان؟ لا وجود له. قد نجد بعض الفلاسفة المسلمين تأثروا بالإغريق فتكلموا عن الحيوانية، ولكن في العمق لا وجود له في النص القرآني ولا في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، ولك عند كبار الفقهاء. فهو آدمي، فهو آدمي فقط. ومن هنا العمق في التعريف. في الآدمية عميقة ولهذا أقول وكتبت مقالا نتمنى أن تعودوا لي بعنوان الإسلام يقطر آدمية. فحزمة قيم الآدمية هذه هي التي تفجرت اليوم في الربيع الديمقراطي. فالعزة، قيمة العزة إحدى القيم المحددة لحزمة قيم الآدمية، والحرية
هي التي تفجرت في الربيع الديمقراطي، ولا بد أن تكون قائدة. بالمناسبة لماذا؟ ربما تتساءلون أنت، ما السر في أن هذا الثائر السوري أو هذا الثائر الليبي يرى بأن الدبابة تحصد يوميا بالمئات ومع ذلك مقدم غير مدبر؟ ما السر؟ ما السر؟ لابد أن هناك سرا عميقا. إنها العزة تتفجر. العزة حينما تتفجر تقود. والله عز وجل قد أودع فينا 3 قوات توجه سلوكنا العام: فكري، ذهني، حركي، عمراني. قوة العقل وقوة الشهوة وقوة العزة. في الوضع العادي قال غالبا الإنسان تحكم قوة العقل وقوة الشهوة أو المصلحة أو معا، وفي الغالب قوة العزة تكون ضامرة نسبيا. يحسب حينما يرى صراعا أو تدافعا خطيرا قد يؤدي بحياته أو بمصلحته يدبر ولا يقدم، لأنه حسبها وفق منطق العقل ومنطق الشهوة والمصلحة. لكن في لحظات التحول الكبرى تتسلم العزة القيادة، فلا تبالي. لو حسبها السوريون بمنطق العقل والمصلحة لما أقدموا ولا أدبروا. فحينما تتفجر قوة، وهذا السر في نجاح الثورات، وهذا السر بأن الثورة في سوريا ستنجح بإذن الله. لن توقفها لا جرائم إيران ولا حزب الله ولا النظام السوري، لن توقفها، لأن العزة تفجرت كقيمة قائدة اليوم، ونحن علينا بمأسسة العزة اليوم في الثورة الثقافية. مأسسة الآدمية أصبح. تكلمنا كثيرا عن سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم وعن سيرة هذا العملاق عمر بن الخطاب وأبو بكر. لا بد من مأسسة هذه السير اليوم في قوانين ومؤسسات وحقوق. لا بد من مأسسة العزة في العمق، وهي إحدى أركان الكبرى للثورة الثقافية التي يجب أن ننجزها في هذا الربيع الديمقراطي الجاري اليوم المبارك. ولن أطيل معكم أيضا في حزمة قيم العمران التي من قيمها الأساسية قيمة العقل وقيمة العلم وقيمة النظام وقيمة الوقت وغيرها، وأيضا قيم الضمير، وأقصد بها قيمة الصبر وقيمة الإنصات وقيمة الانفتاح وغيرها من. لا أطيل. الخلاصة هو أننا أمام ضرورة بناء خريطة لقيم قاعدة للربيع الديمقراطي حتى نصبغ الثورة الديمقراطية بصبغتنا نحن وليس بصبغة القيم الغربية القائدة. وهذا هو الذي سيكون الفرق النوعي بين ديمقراطية الغرب القائمة على الحداثة وديمقراطيتنا القائمة على الإسلام. وهذه ثورة ثقافية شاملة، وهي في العمق ستنتهي إلى ماذا؟ ستنتهي إلى ثورة أخلاقية، لأن في النهاية العزة تتطلب العفة والحرية تتطلب العفة. أما أن تكون عبدا لغرائزك أو لشهواتك فأنت لست حرا ولست عزيزا. وهكذا ترون العلاقة التفاعلية ما بين قيم الحزمة الواحدة تتفاعل فيما بينها تفاعلا تشابكيا. لأمر إلى باختصار لأن الوقت لم يعد يسمح إلى أيضا بأننا في حاجة إلى خريطة للمفاهيم القائدة للربيع الديمقراطي، إما مفاهيم نجددها من الماضي أو مفاهيم نستعيرها من الغرب أو مفاهيم ننحتها نحتا. يجب أن ننحت بمعنى نظريات جديدة في الفكر. وهنا أول بعد في الثورة الثقافية أن تكون ثورة في المنهج. أول شيء الثورة في المنهج. تعرفون بأننا نحن إما نشتغل بالمنهج الاستنباطي البشر بأكمله، إما منهجا استنباطيا وإما منهجا استدلاليا وإما منهجا استقرائيا تجريبيا. ولكن في العمق ما هو المنهج المطلوب؟ أقولها رأسا، علينا بتبني المنهج الاستكشافي.
لأن الثورة في كل مجالات، الثورة العلمية التكنولوجيا المستدامة، والثورة الفكرية المستدامة، والثورة الأخلاقية المستدامة، والثورة السياسية المستدامة كمقاصد 4 للربيع الديمقراطي لن تحدث إلا بمنهج استكشافي في التفكير والتدبير وفي البحث. المنهج الاستنباطي في الغالب، المنهج الاستنباطي ما هي وظيفته؟ تحقيق التراث الغربي ولا الإسلامي الماضي وترتيبه. فهي لا تأتي بجديد، فهي ترتب المعلوم. في المنهج الاستنباطي في العمق هو ترتيب لإنتاج المعلوم عند أمة ما، كان نعيد ترتيب وتحقيق تراثنا بأكمله أو نعيد ترتيب وتحقيق التراث الغربي. هو طبعا مطلوب، أنا لا أقول بأننا سنلغي المنهج الاستنباطي، فنحن لا ننطلق من العدم، بل نريد ترتيب وتحقيق تراثنا، ونريد ترتيب وتحقيق تراث الغرب، ولكن من أجل ماذا؟ من أجل إبداع نظريات ومفاهيم لاستمرار لدوام الثورة الثقافية ودوام الثورة الرابعة الديمقراطية. أما المنهج الاستكشافي فهو في العمق اكتشاف شيء مجهول. فالاستنباطي هو ترتيب شيء معلوم، وبالتالي في العمق ليس فيه إبداع. لكن المنهج الاستكشافي هو إنتاج واستخراج شيء مجهول لأول مرة ننتجه. وهذا المنهج الاستكشافي هو جوهر الثورة الشاملة، سواء كانت ثورة سياسية أو ثورة اقتصادية اجتماعية تكنولوجية أو ثورة قيمية أخلاقية أو ثورة فكرية ثقافية. فهذا هو جوهر روحه، ولا بد أن تلبس هذه الروح، بمعنى لا بد أن تكون هي الأداة عندنا بالتفكير، بها نفكر وبها نتدبر وبها ندبر كل شيء، سواء كأفراد أو كأمة أو كحضارة. وطبعا حينما أقول المنهج الاستكشافي يجب أن يكون البديل استراتيجي، لا يعني التخلي عن المناهج الأخرى منها المنهج الاستنباطي الاستدلالي والمنهج الاستقرائي، لأن المنهج الاستقرائي قد يكون استكشافي وقد لا يكون. فنحن سنشغل المناهج كلها ولكن بأفق منهج قائد، ألا وهو اكتشف. وتلك سر الثورات. لماذا الغرب الآن في ثورات مستمرة على الأقل في البعد العلمي والتقني؟ لماذا؟ لأنه تبنى المنهج الاستكشافي على الأقل منذ منتصف العصر الحديث، وأصبح طريقة للتفكير. ولا بد أن يتحول المنهج الاستكشافي إلى طريقة للتفكير عندنا، وبالخصوص عند الصفوة المثقفة والمفكرة في العالم الإسلامي وفي العالم العربي. لا بد أن يكون بمعنى آلية بها نفكر، لا يكون هم فقط نعرف. والله حينما يقول بأن فلان والله عظيم، عالم عظيم، فهو يحفظ الأجرومية ويحفظ الحديث ويحفظ كل شيء، والله يقول هذه ليست إلا نسخة في الديسك دير. أنا أريد عالما مبدعا، ولهذا طرحت في محاضرة موجودة في الانترنت سميتها بضرورة ميلاد الفيلسوف الفقيه. لا بد أن نعمل على ميلاد الفيلسوف الفقيه اليوم. وأقصد بالفيلسوف الفقيه فقيها في كل شيء ولكن مبدع، لأنك قد تكون فقيها وتعرف كل الماضي ولا إبداع لك، فأنت تقرر فقط أجر ما أنتجه السلف الغربي أو السلف الإسلامي. السلفية ليست فقط في الماضي، السلفية حتى أنك تتبنى التراث الغربي وتهدم وتجتره. ومن هنا أقول بأن المنهج الاستكشافي يجب أن يتطلب إصلاحا منهجيا في العلم الإسلامي. وبه أختم هذا القول. العلم الإسلامي كما قلت أبواب 3: علم شرعي، وعلم إنساني، وعلم مادي. هذا هو العلم الإسلامي. مع الأسف هناك علمنة ضمنية للعلم الإسلامي. لقد تم فصل العلم الشرعي
عن العلم الإنساني عن العلم المادي. أقصد بالعلم المادي كل علوم التي بها نفقه المادة من فيزياء وكيمياء ورياضيات، والعلم الإنساني أقصد بها كل العلوم التي نفقه بها الواقع والتاريخ، مثل علم التاريخ وعلم الاقتصاد وعلم الاجتماع وعلم النفس وعلم السياسة. والعلم الشرعي كل العلوم التي بها نفقه نفقه بها النص أي الوحي. هذه العلوم الثلاثة. هذا هو العلم الإسلامي. اختزال العلم الإسلامي في العلم الشرعي خطأ منهجي وإبستيمولوجي. فعودوا إلى كبار علمائنا في العصر الوسيط. ابن خلدون كان فقيها وقاضيا كما تعرفون، ولكن أيضا متخصص في علم الأمراض أي ما نسميه بالعلم الإنساني اليوم. وابن رشد كان فقيها ولكن أيضا مختص في الفلسفة. وابن الهيثم كان فقيها وعالما في الشرع ولكن أيضا كان مختصا في علم المادة في البصريات وغيرها، وعلم الجبر وعلم الطب وعلم. بمعنى أننا اليوم نريد فيلسوفا، فحينما أقول فيلسوف فقيه أرمز فهو لا أقصده أفرادا بالمفهوم الجمعي للفيلسوف الفقيه، الملم بأصول وقواعد العلم الشرعي والمدرك لأصول وقواعد العلم الإنساني، وعلى الأقل الملم بخلاصات الفلسفية للعلم المادي. هل يمكن لنا عندنا عالم شرعي متبحر في كل علوم الشرع مدرك لكل فقيه في النص ولكنه جاهل لعلم الإنسان، هل يمكن أن نطيق في فتواه؟ لا يمكن. لا بد أن يكون عندنا العلم الإنساني متكامل. وهنا الحديث عن الرواحل في تقديري بأنهم قلة قليلة في المجتمع وهي زبدة الصفوة المثقفة. نحن في حاجة إلى ميلادهم، لأن بهم سوف ننتج الأفكار الكبرى لصناعة الحضارة. فالحضارة تتطلب أفكار كبيرة جدا عميقة، وهذه لا يمكن أن ينتجها أي كان. ومن هنا الثورة الثقافية الجديدة تتطلب المنهج الاستكشافي وأيضا التصالح ما بين أبواب العلم الإسلامي. ضروري هذه المصالحة الإبستيمولوجية بين العلم الشرعي والعلم المادي والعلم. لماذا؟ لأن في الفعل في الشهود الحضاري الأول في العصر الوسيط أنتج علماؤنا ما أسميه بالطبقة الأولى للعلم الإسلامي، الطبقة الجيولوجية الأولى أنتجوها. الآن عندنا طبقة جيولوجية رقم 1 للعلم الإسلامي في تاريخ الأمة، تم مع الشهود الحضاري الأول حينما قلنا الحضارة لأكثر من 800 سنة. لكن اليوم أقول ثورتنا الثقافية تتطلب ترسيس الطبقة الجيولوجية الثانية في العلم الإسلامي. الآن نحن محتاجين الآن، بمعنى أن كل ما أنتجه القدامى لم يعد كافيا. بل أنني أقول وقلت لبعض الشيوخ كنت في المؤتمر الدولي لمنتدى الوسطية لأفريقيا، وكان عندنا شيوخ من موريتانيا، وقلت لهم أنا أقول لكم اليوم التفسير القديم للقرآن لم يعد يلبي إلا أقل من 20% من حاجيتنا الحضارية. لا بد من تجديد تفسير القرآن اليوم وعن طريق المنهج الاستكشافي. يجب استكشاف النص، هذه القارة الغير لا محدودة الأطراف في النص القرآني. يجب اكتشاف المفاهيم الأساسية في التفكير، القيم الأساسية، وسوف ننتج فقط طبقتنا نحن التاريخية من العلم الإسلامي. وستأتي أجيال أخرى في القرون إن استمرت الحياة لتنتج طبقات تاريخية من العلم الإسلامي. فلا بد أننا اليوم مطالبون بتجديد فهمنا لتفسير القرآن وللسيرة وللحديث، بل وتجديد الفقه بأكمله، بما فيه قلت لكم فقه السياسي أصبح معيقا في تقديري. الفقه السياسي أصبح معيقا في كثير من مناحيه. لو استمر الفقه السياسي معششا في ذهنية شعبنا العربي ما حدثت الثورات في الربيع الديمقراطي هذا أبدا. إذن فنحن في حاجة إلى تفسير كل شيء، وهذا يتطلب منا أننا نجدد المفاهيم، لأن بالمفاهيم نفكر. نحن نفكر
ولكن بواسطة مفاهيم. والصفوة المثقفة من الثورة الفكرية الأساسية فيه إنتاج مفاهيم جديدة تقود الربيع. مثلا عندنا مفهوم الدولة، هل حررنا المقال في الدولة؟ أو هل عندنا نظرية في الدولة اليوم؟ خصوصا أن الإسلاميين وصلوا إلى السلطة فورا مع الربيع الديمقراطي. فإن لم تكن تمتلك نظرية في مفهوم الدولة، في مفهوم المجتمع المدني، في غيرها من المفاهيم المركزية التي انولدت مع الربيع الديمقراطي، هل يمكن لنا أن نسير بالأمة نحو النهضة؟ قد نسير في التجربة وبالخطأ، ولكن مع هدر كثير من الوقت وكثير من الجهد وكثير من المال وكثير من المادة الحضارية. لكن نريد نقتصد الوقت للانتقال إلى عصر النهضة بسرعة، ولهذا لا بد من إنتاج المفاهيم القائدة، ومنها مفهوم الدولة. وبه أعطيه لكم كنموذج من المفاهيم التي علينا أن ننتج فيها النظريات. أي دولة نريد اليوم؟ وهذا يدخل في باب الثورة الفكرية. أي دولة نريد اليوم؟ هل نريد دولة دينية؟ هل نريد دولة علمانية؟ هل نريد دولة مدنية خالصة؟ هل نريد دولة إسلامية؟ هذه الأشكال الأربع في تاريخ البشرية للدولة: إما دولة دينية خالصة، وإما دولة علمانية، وإما دولة مدنية خالصة وإن كان وجودها صعب، أو دولة إسلامية. فأي دولة نريد؟ هذا مفهوم لا بد أن نحرر فيه المقال كإحدى المفاهيم القائدة للربيع الديمقراطي اليوم. الدولة الدينية في تعريف لها تبعية السياسة للقداسة، وفي الدولة العلمانية فصل الدين عن السياسة، وفي الدولة العلمانية في الدولة المدنية تحرير السياسة من القداسة، وفي الدولة الإسلامية الشراكة ما بين السياسة والقداسة. فأي دولة نريد؟ هل نريد دولة دينية؟ طبعا كثير من المسلمين يقولون نريد دولة دينية، حتى عند بعض المثقفين. إن كانت الدولة الدينية معناها تبعية السياسة للقداسة فهي خطأ قاتل إن تبنينا. هذه انتهت وانقرضت مع العصر الفرعوني حينما كان الفرعون إلها، وبالتالي ما يقوله في السياسة مقدس، معصوم من الخطأ ومن الذنب. وفي تقديري بأن جيوب الدولة الدينية لم تعد إلا في إيران والفاتيكان. انتهى عصر الدولة الدينية في تاريخ البشرية، ولهذا الدعوة إلى الدولة الدينية بهذا المضمون خطأ قاتل لإمكانية نهضتنا في اليوم. هل نريد دولة علمانية؟ أي فصل الدين عن السياسة، أي فصل الإسلام عن الدولة. هذا صالح في الغرب، لأن بالفعل الكنيسة تسببت في تكور حضارة أوروبا في العصر الوسيط. تحالف الرهبان والفرسان إلى إقطاع الكنيسة في العصر الوسيط انتهى بالفعل إلى انحطاط الحضاريين لأكثر من 10 قرون وعصر مظلم في أوروبا. ولذا إن جاءت الحداثة وأبعدت الكنيسة فلها الحق في ذلك، لأن الكنيسة تسببت في تكور حضاري. ولكن في نفس اللحظة كان في الشرق الإسلام يبني أدوات الإنتاج الحضاري الخمس: الدولة والأمة والوطن واللسان والرسالة، أي يبني الحضارة ويقود الحضارة لأكثر من نماذج. إذن هل يمكن المقارنة بينهم؟ علمانيون حينما يقولون يجب إبعاد الإسلام عن الدولة، هل فهموا التاريخ؟ لم يفهموا التاريخ. نعم، الكنيسة يجب أن تطرد. لماذا؟ أي فصل الدين عن الدولة في الغرب أصيل، لكن فصل الدين عن الدولة في البيئة الإسلامية لقيط في الحضارة وفي التاريخ. وبالتالي الدعوة إلى الدولة العلمانية خطأ قاتل. يبقى لنا فقط دولة مفهومين: الدولة المدنية الخالصة والدولة الإسلامية. ماذا نريد؟ بالمناسبة في الدولة العلمانية دولة مدنية، والدولة المدنية الخالصة دولة مدنية، والدولة الإسلامية دولة مدنية. الفرق بينها فقط: الدولة العلمانية دولة مدنية بمرجعية لا دينية إلزاما، والدولة الإسلامية دولة مدنية بمرجعية دينية إلزاما. والدولة المدنية دولة مدنية بمرجعية لا دينية أو دينية اختيار. الشعب هو الذي يختار. ولهذا أميل على أننا علينا أن نرفع شعار الدولة المدنية، لأن رفع شعار الدولة المدنية اختيارا يعني أنك تعطي للشعب الحق في صياغة مرجعيته، قد تكون لا دينية وقد تكون دينية. ولكن نحن نعرف ميل تاريخنا العام
أن دولتنا لن تكون إلا إسلامية في النهاية. لماذا؟ لماذا؟ لأن شعوبنا مسلمة. ولكن لماذا نريدها دولة مدنية في العمق؟ لأن قلت لكم الدولة المدنية في تعريفي لها تحرير السياسة من القداسة، أي أن كل ما تمارسه من برامج اقتصادية واجتماعية وتخطيطات وغيرها وفتاوي لا قدسية لها، حتى وإن جاءت من الآية الكريمة ومن الحديث الشريف، إلا فيما يتعلق بالعبادة. فيما يتعلق بالعبادة فهو أمر ثابت، أما ما يتعلق بالحضارة فلا قدسية لها، حتى نحرر أنفسنا من أي حزب إسلامي أو عالم يقول بأن هذا الدين. هذا ليس الدين. نفس الآية يمكن أن تؤولها أنت تأويل وأنا أؤول تأويل آخر، والتأويل اجتهاد مدني، وبالتالي كل ما ننتجه من حضارة هو بعد ذو طبيعة مدنية، أي ليس مقدسا يمكن أخذه ورده ويمكن نقده ويمكن لفظه ويمكن نقده بالضاد. وهنا سنحرر أنفسنا من كل حزب إسلامي أو عالم إسلامي أو غيره يقول بأن هذا لا يجوز مناقشته لأنه مستمد. لا، أي برنامج مأخوذ من أي آية أو حديث أو حكم شرعي حينما أخذته فهو اجتهاد مدني لا قدسية عليه. المقدس هو الوحي، وتأويل الوحي غير المقدس. لماذا؟ لأنه اجتهاد بشري. ومنها سنحرر السياسة من القداسة، وهي مطلوبة اليوم حتى لا نسقط في الدولة الدينية على المدى البعيد، ويصبح الحاكم يقول أنا ظل الله في الأرض أو أنا لا. هذا نموذج عن المفاهيم التي نحن علينا أن نشتغل عليها. لأخلص في النهاية بأن الثورة الثقافية المخترقة أفقيا للمقاصد الأربعة والمخترقة عموديا لهذه المقاصد ضرورة تاريخية ملحة اليوم. لماذا؟ لأننا عندنا فرصة ذهبية نادرة، كما أننا لنا عقيدة نادرة وأمة نادرة وجغرافية نادرة ومادة اقتصادية نادرة. عند فرصة تاريخية نادرة اليوم، علينا باستثمارها وتسخيرها برشد لكي ننتقل إلى على الأقل الشهود الحضاري في منتصف هذا القرن. بالمناسبة الفيل والتنين آتيان للقيادة. الحوض الحضاري الهندوسي والحوض الحضاري الكونفوشيوسي سيبصمان بقوة بصمتهم على الحضارة في منتصف القرن. الغرب في أفول مستمر، لكن هل سيكون لنا في هذا الانتقال نحو الشرق للحضارة هل سنبصم بصمة إسلامية في منتصف القرن؟ نعم، ممكن جدا أن نبصم بهذه الثورة المستدامة وبتعميق 3 صحوات. وبأختم تعميق الصحوة الدينية الجارية فينا منذ سبعينات القرن، تعميقها أفقيا بانتشارها في كل الفئات وفي الجغرافيا، وعموديا بالوعي بفهم الدين، وتعميق الصحوة الديمقراطية الجارية فينا منذ 2 عموديا وأفقيا. وأنا أضيف إليها صحوة ثالثة يجب أن نفكر فيها من الآن إن أردنا النهضة، وهو ما أسميها بالصحوة القومية. وأقصد بالصحوة القومية الانطلاق نحو عصر التكتلات الكبرى، بداية تشكيل ما يسميه بالدولة العابرة للأقطار. فنحن ملزمون اليوم بعد الربيع الديمقراطي ببناء كتلة شمال إفريقيا، وكتلة حوض النيل، وكتلة عرب آسيا، وكتلة آسيا الوسطى، وكتلة جنوب شرق آسيا. لا مجال لأقزام الدول في القرن العشرين. السر في أن الصين والهند ستقودن العالم، لأنهم تمتلك أكثر من مليار من السكان في إقليم واحد وحضارة واحدة ونظام سياسي واحد. هل تقولون بأن ليبيا حتى إن أصبحت سويسرا في الديمقراطية أو تونس هل يمكن أن تنهض؟ لن تنهض ببضعة الملايين من البشر. لكن الآن 100 مليون والعتبة للنهضة، فلا بد من تكتل جهوي عملاق. ولهذا لا بد أن نبني الأتافي الكبرى للصحوة للنهضة، تعميق الصحوة الجارية دينيا وتعميق الصحوة الديمقراطية، والشروع في بناء الوعي أو ما أسمي بالصحوة القومية. ولما لا؟ في الواقع نحن علينا تفكيك نظرية عبد الناصر ونظرية القوميين العرب من جديد، فنلغي فيها كل الفاسد، وما بقي فيها صالح هو ما يسموه القوميون العرب بوحدة الأمة العربية. فهذا هدف سامي، ولكنهم بنوا على أساس إيديولوجي علماني فاسد وعلى أساس سياسي استبداد فاسد. فلماذا لا نركب هذا الهدف ولكن على أساس عقدي إسلامي
وبديمقراطية. فالديمقراطية والإسلام والوحدة في تقديري هي آتية في النهضة في المستقبل. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.